بسم الله الرحمن الرحيم، مرحبا بكم. Donc نقولوا bien sûr الحمد لله، لأن المباراة ما كانتش سهلة، خرجنا معناها بنقاط الفوز. فما شخصية ظهرت معناها ظاهرة في l'équipe، انك تكون mené au score ومن بعد تربح ومن بعد يعدل عليك الفريق، وفي اخر المباراة معناها نتمكنوا من الفوز. برافو للاولاد معناها اللي قدموا، حتى اللي دخلوا معناها au cours du match عطاو كل ما عندهم. واللي قلق شوية انه قبلنا deux balles arrêtées اليوم، معناها حاجات اللي لازم نتلافاوها في المباريات الجاية. على كل période صعيبة أكيد، ولكن الحمد لله le plus important هو النقاط. تقدر تعمل ماتش كبير وما تربحش، عملنا ماتشات باهيين وما ربحناش، ولكن اليوم الحمد لله قدموا كل ما عندهم الاولاد، يستاهلوا الانتصار هذا اللي محتاجينه في الوقت هذا.